بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. صباح الخير عليكم خواتاتي، حباباتي، بنياتي، وليداتي. صباح الخير، صباح الهنا، صباح السعادة. صبحكم الله بالخير يا وجه الخير، وصبحتكم بالخير فعلا. المصروفي هذا تاع السمانة الأولى إن شاء الله تاع رمضان. كما قلت لكم عندنا ال marché بالاثنين، هبطت ال marché هذه المرة. أنا مانيش كل اثنين نهبط، نشري غير منا من حدايا، منا من الحوانيت. صح رمضان راكم عارفين لازم تجيبي حاجة مليحة وجديدة و quantité، وباش ما نخرجش على الاقل الايامات الاولى ما نخرجش. كلش صوالحي جبتهم هنا. الخضرة جبت الخضره، ومن بعد نوريكم، مانيش عارفه لا في الفيديو ولا في الفيديو اخر، نوريكم المصروف اللي شريته تاع رمضان. هاني شريت الخطرة اللي فاتت وريتكم حوايج رمضان، حوايج ما مش رمضان. صح هاد المرة القش اللي شريته، هذا الصوالح اللي شريتهم مصروف كان تاع رمضان ان شاء الله باذن الله، ربي يحيينا ان شاء الله. هنا جبت 2 كيلو بسباس. كما قلت لكم الحريره تاع الخضرة ضروري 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 في رمضان نفطر به، ضروري نفطر بالحريره تاع الخضره. جبت البسباس ثاني، البسباس نبغيها بالبسباس يا البنات، الحريره تاع الخضرة بالبسباس. جبت 2 كيلو زروديه، راه عندي باش نكمل السمانه، عندي في الفريجيدار هذوم. بعد السمانه الاولى بربي ان شاء الله باذن الله، السمانه الاولى تاع رمضان. هذه زروديه، شوفوا الله يبارك ان شاء الله. جبت 10 كيلو بطاطا، هنا 5 كيلو وهنا 5 كيلو، 10 كيلو بطاطا. كما قلت لكم انا عندي باش نستعمل هاد السمانه، عندي هذا رمضان ان شاء الله، السمانه تاع رمضان. اليوم رانا الاثنين، الجمعة في الليل راه الشك. جبت 5 كيلو بصله ثاني، ها هي 5 كيلو بصله، ها هي نضلش نرفد فيها ونحط. البطاطا 8000، البصله 5000، البسباس والله نسيت البسباس، الزروديه 5000 الكيلو، البسباس نسيت. المهم شوفوا كيفاش راه عددهم من هنا. الحوايج اللي تصبر كثرت منها واللي ما تصبرش ما كثرتش. جبت الفلفله حارة هذه باش نشويها ثاني ونخلي منها، نشويها رمضان للضياف مش لينا، احنا ما ناكلوش الحار كنا نعرضو في رمضان. جبت زوج ربط نعناع لاتاي يا البنات، حنا لاتاي في رمضان، لاتاي كل ليلة، ويجوني الضياف كل ليلة الله يبارك، نطيب لاتاي للضياف كل ليلة، ربي يحفظهم ان شاء الله وربي يعجلها لنا عادة ان شاء الله ما نقطعوهاش حتى نموت. جبت شوية طوماطيش 10,000 الكيلو، 10,000، ما عرفتش شحال الزنبيل ولا ما عرفتش هنا، المهم 10,000 الكيلو. انا نعطي له هو يوزن، ما عرفتش شحال. هنا جبت 2 كيلو تشينه تاع العصير، راكم عارفين ال jus، 2 كيلو ورطل ب20,000، 2 كيلو ورطل ب20,000. هاهي quantité ما شاء الله، 2 كيلو ورطل ب20,000. جبت القارص تعرفوا الشربه اللي بقى، انا الحمضيات ممنوعين عليا بصح راكم عارفين ساعات وندخل عليه. القارص، الشلاطه، الشربه، الطاجين. جبت صوالحي باش من نهار ان شاء الله الايامات الاولين يعود مازال الواحد يعود شي بايخ ويجي مع جبت طريف شلاضه شوية باش ما كثرتش، كما قلت لكم الحاجة اللي ما تصبرش ما كثرتش. جبت الطرشي، انا راني درت الحميص بصح راني جبت كنحتاج مولحات هذيك الطايبه بالك نخليها ونخدم بهذه. الحميص نخرجو ولا كيعودو عندي ضياف ولا شلاضه، شلاضه خضراء. جبت ربطه حشيشه وربطه معدنوس، شوفوا ما شاء الله. النعناع 4000 وهذا 2500 وقيلا ربطه، شوفوا محلاها. شوف حشيش ربطه معدنوس. انا السلق كاين ما جبتش لخاطر ما ناكلوش، انا نحبهم بصح اللي معايا ما ياكلوش، ما معناها نخسر. معدنوس وربطه دوك نشفها مليح ونديرها في les boîtes. سلطة حشيش، سلطة معدنوس، 2500 ولا 2500 ولا لا. Courgettes 12 000، courgettes ثاني جبت نديرو دولمة ان شاء الله الايامات الاولين، 12,000. هنا راه قريب كيلو ورطة. جبت تفاح ان شاء الله باش نخدمو نقيه الحلو، 30 000 هذا، 30 000، تقول عين بقرة، 30 000 الكيلو. جبت كيلو. في ال marché تلقي le choix، في ال marché تلقي le choix الدنيا. صح انا ما طولتش، جبت من عند واحد صوالح بعد، جبت من عند واحد واللي ما لقيتهمش شوية شوية وجيت طالعه، ما قعدتش نتلقى نتعب روحي وعندي واجبات وعندي صوالح وعندي. هذا الزيتون، الزيتون الكحل ما نبقيش يطول عندي، نجيب غير quantité دوك نديرو في la boîte وسكر، ما كثرتش. هاد السرفيس. هنا جبت شوية قرفه الحلو، عندي شوية نجمة الارض، شوية قرفه غير 5000، 5000 عندي، ما احتجتش. المهم هذا هو الصوالح، هذه هي خضرتي اللي جبتها. لقيت الجلبانه 20,000، لقيت الحوايج اللي ما نستعملهوش ما جبتهمش. الماشطو ما قابلنيش، الماشطو نحبو مع الحريره، بصح ما طولتش، تعبت بعد وعندي صوالح كما قلت لكم، عندي وفاة حبابنا، ربي ان شاء الله ربي يصبرها على وليدها. والله لا كون ما جاتش اليوم الاثنين كون صبحت عندهم، الله غالب، الاثنين الاخير تاع شعبان ضروريات لازم. المهم ربي يرحمه ويغفر له ان شاء الله ويعطي المهم الصبر، هذا واش نقول. ونجيب لكم نحط الخضرة نريقلها نديرها فريجيدار، نقيت الفريجيدار ما درتوش معاكم، دروك نريقل خضرتي فريجيدار ونجيب نعاود نصور الخضره. مانيش عارفه نحط لكم في الفيديو ولا فيديو واحد اخر. مع السلامه. هنا جيت نكمل معكم المصروف تاع رمضان. قبيل راني صورت لكم الخضره، مانيش عارفه لا نحط لكم يكفيني في فيديو واحد لان نقسم الفيديو. كاين اللي شريتهم راهم واحد السمانه ملي شريتهم، كاين اللي شريتهم اليوم. هذم شريتهم اليوم، هذم ثلاثة، 3 ب10، 3 ب20,000. ميني بوريك، ميني اوراق ديول، تقدري الصامصة، تقدري ها هذا يجي الصامصة، نشري فيه الصامصة ان شاء الله. هذا الديول شريته السمانة اللي فاتت، رحت نزيد ما لقيتش، جبت ثلاثة، أنا حابة نزيد ما لقيتش. هذا 3 ب20,000، هذا شريتهم كاع المصروف مع بعض، خرج لي 700 وحاجة، قريب 800، 790. وينهم؟ جبت هذا تحضيرة جبنية، هذا نحسبكم اللي جبتهم السمانة اللي فاتت. هذا لا، هذا ما راه هذا انا صورت لكم من الفيديو غير باش نذكركم، هذا شريتهم قبل. هذا لاتاي زوجتاي مع السمن مع الزيتون. وزدت هذا مع ثلاثة اتاي، زوج السمن، ما نخلط لكمش باش ما تخلطوش. جبت زوج سمن، هذا بين السمانه اللي فاتت واليوم. جبت هذا لل roulé، نديرو لل roulé. جبت الفرماج، راكم شفتوا الفرماج معايا، قلت لكم في الفيديو اللي فات وقيله ولا الفيديو هذا راه مازال ما تحطش. يا البنات سمحوا لي والله راني نحط الفيديو كيما اليوم يزيد 3 ايام 4 باش يتحط، من la connexion عيانه ميته، la connexion ما كاينش منها كاع. جبت هذا زوج نحتاجهم للعجين. جبت ال flan caramel، جبت crème fraîche الماكلة للطياب، crème fraîche للحلوى. هذه 22، 22 000، وهذه 18 000 تاع الطياب، 18,000 وهذه 22,000، قال لي راه promotion. ال flan، flan chocolat، جبت هادو، جبت هادو ولا ما كفاش طبعا نزيدو. المهم باش نسقدو اياماتنا. جبت الروز راه عندي وزدت كيلو. جبت الجبن cheesy، جبت زوج thon. هذا داروا promotion هنا في supérette، داروا promotion زوج thon وقيلا 17 mille وحاجه. جبت champignons، انا نبغي كامل ونقطعو قطعو، انا ما نبغيش هذاك المدشدش اللي يجي مفتت. جبت زوج، هاد المرة بدلت، جبت الحارة زوج boîtes حاره. كيلو، انا 2 كيلو يشيط منهم، مانيش عارفه نكمل الكيلو ولا ما نكمل، لا 2 كيلو ولا ما نكملهمش رمضان. جبت زوج هذه، نبغي ما نشريش الكبيرة باش كي نحلها ما تفسدش. عندي واحدة وهادو مسمى ثلاثة راهم جدد. خميره تاع الخبز. جبت العسيله كما تعرفوا، راح ندير ان شاء الله نديرو قطايف، نديرو قلب اللوز، نديرو بقلاوه تركيه ان شاء الله يا رحمن يا رحيم. جبت كيلو فريك هايل، 45,000 هذا الفريك، جبتو 45,000. وهنا ثاني كما وريتكم في المصروف اللي فات، هاني راه فيه كيلو رطب، ها هو بقى عندي هذا وقيلا رطب، عندي كيلو ورطل فريك يكفيني ويشيط مع الشربة. لا الزبيب راني قلت لكم عليه في الفيديو اللي فات مع المشتريات، العينة، الصوالح اللي جو معاه، الشمشة، الزبيب نكثر خاطر البنات يديروا مع السحور، السحور يسحروا بيه. كاوكاو اقرا فيه هذيك الكاوكاو، هذا كاوكاو، هذا من شرية قبل كان عندي كاوكاو. جبت زيتون تاع زيتونة فيها كيلو زيتون، ونزيد واحدة إن شاء الله، نزيد واحدة باش يكملوا لي رمضان. أنا جبت لكم واحدة، أنا جبت فاردو حليب حتى راه مقاطعة وأنا ما لقيتش الآخر، ومانيش حابة نخلي دراهم، نخلي دراهم تروح لي في جهة أخرى، لقيت غير هذا عندي. جبت فاردو، جبت سفينة، جبت سفينة الخبز، papier hygiénique أكرمكم الله، هذه لقيتها promotion. انت عارفين نستهلكوا ال papier ياسر، أنا نستهلكو بلا رمضان. جبت هذا 30,000، 36,000، هذا والله ما عرفتش دايرو promotion. القهوة كما قلت لكم عندي اللي أنا نشرب المقلية كما شفتوني وطحنتها، وكاين اللي يشرب هذه. هذه جبتها غير زيادة باش نديرها، زعما نديرها اليوم وما درتهاش. الربح. جبت 2 كيلو طعام، راه عندي طعام تاع المفتول، قلت نزيد معاه بالك نحتاج. كما شفتوا في المصروف اللي فات جبت زوج بوادين زيت، واحد حليت وواحد راه جديد، زدت بيدون يسمى زوج بوادين يفوتوا لي رمضان ان شاء الله باذن الله، باذن الله الى حينا باذن الله. حاول لمتنا راه لازم الناس تاكل، ما ياكلوش لازم الناس تاكل. هنا جبتو من ال marché اليوم، جبت انا رايحة على الخضرة، غير درت باش نضرب الدورة باش نشري، قلت بالك نلقى ال papier رخيص نجيب coton، انا نبغي ال papier ياسر، لقيتو غير كيف كيف قلت نزيد منه. جبت les piles تاع الساعة تاع ال télécommande، راكم عارفين نخمو في كلش، نخمو في كلش. جبت plat تاع بيض 40,000، هذا جبتو منه من عند اللي خدامو الكاطو، 40,000 راه عنده ال plaque تاع البيض 40,000. زدت جبت من عنده هادو، يا الله استنى نزيدو هادو من هنا باش نجيبو حوايج الكاطو، معسلات لازم، انا قدام لا يدخل رمضان لازم نوجد باش نهار رمضان الاول بعد نلقاو قلب اللوز هو الاول، نوجد قلب اللوز هو الاول. هنا وجدت، جبت la pâte à filo ان شاء الله ما نلقاهاش مقطعه، باغي نلقاها مقطعه نبقى نريقل فيها باش ندير بها البقلاوه. جبت الطايف، هادو كاع نحتاجهم في رمضان. جبت كاوكاو. شحال قال لي القطايف؟ 28، وهذه 24، 24 وقيله القطايف 24، pâte à filo 28، 28. هذه 35 وقيله الكيلو كاوكاو هذا. جبت 20 mille، 20 mille مكسرات، اللوز هذا نديرو الحلو. جبت شوية جوز السنة راها نار، المكسرات نار نار نار. جبت هذا اللاتاي، هذا غير ليا غير الدار، عجبني مدخن، كاوكاو مدخن. واش نقول لكم يا البنات؟ المهم راني جايبه 2 كيلو تاع تشيشه تاع قلب اللوز، وزدت اليوم كيلو المصروف اللي فات. وهدفي من هذا الفيديو قلت انا نذكروا بعضانا. هي حاجة ماهيش حاجة اللي يسمى ما تكملش رمضان، هذا كاع ما يكملوليش رمضان، عارفين. نذكروا بعضانا كاش وحده نسات حاجه. الملح يا البنات ما تنساوهش الملح. كما قلت لكم جبت 2 كيلو. انا خدنا قلب اللوز، ما نشريش كاع رمضان، ما نشريش قلب اللوز وما نشريش البقلاوه، ما نشريش. الا كاش واحد جابها لي انا نخدمها. هذه تشيشه تاع قلب اللوز، شحال قال لي؟ 17 ولا 15، والله ما عرفتش الكيلو. عندي 2 كيلو وزدت كيلو. هادو هما. واش ثاني؟ هادو تاع الكيل. جبت 10 كيلو عمور الخبز، 10 كيلو عمور الخبز. جبت 5 كيلو فرينة و10 كيلو سميد. انا نديرو المطلوع في رمضان، يا تاع الكوشة يا لازم نعجن في رمضان قليل ونديرو كيما نعود كارهه، نعود تعبانه، نعود راكم عارفين اللي بعد نروح نشري الخبز من الصباح، بعد نجيبو الخبز من الصباح نعود لاباس الحمد لله. نرجع قهوتي، هذه هي قهوتي اللي قليتها انا نشرب هذه، نديرها في بيدونها 200 وندير في منا، ندير في البواطه نتاع الكوزينة اللي نخدمو فيها، اللي نخدمو بيها. زيد زيت، هذا les épices اللي وريتهم لكم الفترة اللي فاتت، هذم هما. واش ثاني؟ هذا اللي جبتهم من المديه كما قلت لكم تاع الدجاج وتاع الزيتون. مازال ما خملت والو البنات، مازال راني طيب شوي بشوي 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 لكم. هذه هي، هذا مصيرتنا نتاع رمضان، وربي ان شاء الله يعقبوا عنا بالصحة والهنا. وانتم شوفوا اذا كانش نسيت حاجة فكروني فكروني، وانا هاني ذكرتكم جبت لكم تشوفوا باش تفكروا. البوراك لازم نزيد، الديول لازم نزيد، ما يكفينيش. الفريك يكفي ويشيط، السمن يكفيني، الطوماطيش تكفي وتشيط. المهم كما قلت لكم انا عارفه هذا مقاطعه، سمحوا لي راه مقاطعه صح صح، ما لقيتش سومه، ما لقيتش سومه، وانا لازم كون نخلي الدراهم تروح ونعشي نشري فيها خطره خطره. هيا قلت نجيب فاردو. وهذه كما قلت لكم الزيت راه عندي بيدون اخر، البيدو راني حليته مازال راه جديد، وهذا ال deuxième الزوج يفوتوا لي رمضان. هيا نقول لكم بقاو على خير. السكر 10 كيلو سكر هاهم، ما قدرتش نطلعهم. هذا هو السكر جافيل. المهم صوالحي. حلوة. أنا ال crème liquide، les fromages، 3 كيلو من المارغرين، هذه هي. هنا درت الطوماطيش، هنا درت الطوماطيش، هنا درت الزيتون، درت الشيكولا، حوايج كاطو. وهنا خضرتي خليتها في ال sachet، هنا الخضرة خليتها في الساشيات البيوضه هادو. مانيش راح نستهلكها حتى لرمضان. السمانه الجاية ان شاء الله. نقعد في فريجيداري، فحفحته، خملته. وهنا درت البيض، عمرت السليله واللي بقى درتو هنا. هنا اللبن باش نخدم قلب اللوز. انا نخدمو باللبن، انا الوصفة تاع اللبن هي اللي صالحه.